خيرو. سي عثمان مرحبا. الله يبارك السلام فيك، عليكم. صباح. الحمد لله، انت بخير؟ الله يبارك فيك، الحمد لله. مرحبا بك معنا اليوم في الحلقة السادسة من كافي سي دي اش. الله يبارك فيك. دونك المهم ضروري تتعرف علينا ونتعرفوا عليك، هذه ضرورية. دونك انا اسمي سفيان، في لاسوسياسيون سي دي اش اللي انفيتاتك بور سو لايف. شنو هي سي دي اش؟ واحد الجروب ديال لي جون اللي تاسس في 2013 في تطوان، بازي سور تطوان، ملي كنخدموا في لا ريجيون ديال الشمال. لوبجيكتيف ديالنا هو داسيوري واحد ليسباس دو ديفلوبمون بور لي جون، يعني باش يوصلوا لو بوتونسييل ديالهم. يعني كنخدموا على لو كوتي ايدوكاتيف، كوتي انتربرونيا، dernièrement programmation. يعني on fait parfois des actions humanitaires. دونك كنخدموا كيف ما شفتي مع يعني لي ليسيان حتى لي جون، يعني كانوا دي زيفينمون اكسيتيرا. وهذا لو بروجي كافي سي دي اش صافي بارتي يعني بور بارطاجي ليكسبيريونس ديال لي جون اللي نجحوا في حياتهم وعملوا شي حاجه في حياتهم. Ouais. و سيتي بريفو يعني بدا يعني فيزيك، يكونوا دي زيبيزود فيزيك يعني، ومن بعد تبديه. مي دابا مع الكونفينمون قلنا سي اون اوبورتونيتي باش نبداو في انستغرام، يعني نبداو في انستغرام وابخي شنو اسمه après le physique. Alors, j'aimerais bien saisir l'opportunité pour introduire le guest Diana. تبارك الله، كاين بزاف ما يتقال. دونك سي عثمان بن حليمه، لوغيا ديال لو اش تي بي في 2017 الكتريكال انجينيرين، وموراها بدا دكتوراه في لونتربرونيا سوسيال في ليمي في 2018. Aussi, il était membre في Rotaract 2014-2015. كان تيم ليدر ديال اناكتوس 2015-2016، اناكتوس HTP. حاليا il est membre في لا جون شامبر انترناسيونال، يعني واحد اورغانيزاسيون انترناسيونال اللي كتتيح للشباب دي زوبورتينيتي دو ديفلوبمون يعني في العالم كامل. اوسي بدا في العالم ديال لونتربرونيا، يعني il est CEO et co-fondateur ديال ايكو هيت في 2016. 2016. اوسي حاليا كوميونيكيشن مانجر في ام سايس، يعني Moroccan Center for Innovation and Social Entrepreneurship، اللي بديتي وقيله فيفري 2020، مي دخلتي لورغانيزاسيون وقيله في 2017 ولا 2018. 18. 2018. مزيان. اوسي Moroccan ambassador في اليوث جلوبال يوث بارلمنت، يعني واحد لوبورتونيتي للشباب انهم يوصلوا لو ميساج ديالهم اكسيتيرا. اوسي الومناي ديال كنظن شنو سميتها هذيك، يونغ ليدر فيزيتور بروجرام Yeah. 2017. تبارك الله. باقي انا حاليا عييت، كنقول غير داكشي اللي كدير وعييت. كاع ما درتو وعييت. T'es pas obligé de tout dire, bravo عليك، راك درتي ريشيرش ديالك. اكزام هذا ما حسبتش الحال، ما حسبتش هادشي كامل هذا. انا توحد تبارك الله. باقي كاين ما يتقال. كاين وحاليا كان كنتي في الهولت برايز سيلكشن كوميتي في 2017، يعني هولت برايز حتى هي كومبيتيسيون ديال لونتربرونيا. Yeah. باقي عاقل كنت تعرفت عليها صافي يعني دو زون تقريبا. اوسي بديتي في الويب في 2019 في نوفمبر، ولا في نوفمبر كنظن، Yeah. اللي هو بديتي بالموراكن لايف توك شو، اول موراكن لايف توك شو يعني في يوتيوب بديتي. Live. وابخي بحال نقولوا هزيته الانستغرام اترافير دي لايف اللي تما عرف واحد يعني النجاح كبير. الحمد لله. واوسي ديرنييرمون كاينه في لا كومبيتيسيون ديال الغناء افيك دوطخ ارتيست، يعني اللي باقا خدامه حاليا. Yeah. البارح لا فينال، البارح سالات. En fait, هذيك لا البارح. compétition كنت lancée il y a un mois pour justement essayer d'encourager les jeunes talents marocains زعما اللي du mieux que je peux. بحكم انني مازال صانع محتوى يلاه بادي في الدومين، قلت جو لانسي انا في لا كانديداتور دون سو سونس. اي من بعد هذه جات واحد الفكره، كنت مع مهدي دابا افريكا، كنا دايرين واحد الكول في انستغرام انا وياه، وبقينا كنقولوا خصنا نديروا شي حاجه، وجات ديك الفكره ديال بحال شي جوت تالنت اكسيتيرا فيرسون ديجيتال، et on l'a lancé. Et voilà, donc خدمت عليها. Après, j'ai demandé
D'ailleurs, معنا Yasmine, l'une des gagnantes. Ah, Yasmine. Donc, j'ai demandé à Lani Zaidi, Ahmed Chouki, ou Rita Nottah, ou bien sûr Mehdi, باش نكونوا نديروا un jury ونهوستوا الفينال اللي هي كانت البارح بالليل. دونك البارح درنا 2 heures de live, 2 heures de chant, 2 heures de positive energy, 2 heures de wow effect non-stop. زعما البارح فريمون قطعت اللايف، حطيت راسي مشيت دوده لان فريمون كنت overwhelmed with positivity وداكشي كامل. اي فوالا دونك دابا انا قاصين غير باش نقول بنا ما كرهتش تكون نوت كومبيتيسيون، مي دابا وي نيد تو فوكس اون بعدا هادي نخرجوا لو كليب فيديو ولا والسونغ ان شاء الله، وديك الساعات ندير شي حاجه اخرى وبقى مجال ان شاء الله طبعا ان شاء الله. في هاد لا كومبيتيشن ان شاء الله. اوسي لو غاست ديالنا كيعجبو يسافر بزاف، كيسافر بزاف، يعني سافر بزاف ديال البلدان. طبعا لو فواياج حاجه اللي واعره بزاف. Yeah. دونك هاد القضيه مهمه الصراحه، نهضروا عليها من بعد. جيمري بيان بارلي. اوسي لو غاست ديالنا الحلم ديالو هو يكون فيلانثروب، يعاون الناس، يكون في واحد العالم ديال اون نيم بعضياتنا وكنعاونوا بعضياتنا. وحاجه مهمه بزاف، فوزافي دو لا شونس انك عرفتي دي ان جون اج باللي قرايب وحده ما كافياش باش تبني ان فيتور. انا باني هاد الحاجه اللي ضروريه بزاف، وبزاف ما كيعرفوهاش، كيعرفوها حتى لواحد لاج اللي معطل بزاف. دونك Yeah. هادي اون اوبورتونيتي باش نهضروا عليها، اي واحد كيتفرج فينا يعرف هاد القضيه. دونك مرحبا بك معنا. كيف ما قلت تبارك الله، يعني كنعمل بزاف ديال الحاجات. وهاد القضيه يعني جيمغي بيان نشوفوا لي جون ديالنا كاملين اكتيف، كيخدموا هنا وهنا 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 هنا، وعندهم ان امباكت يعني في بزاف ديال البلايص في الفيلدز. دونك مرحبا بك، شكرا بزاف على قبول الدعوه. دونك طبعا كالعاده جيمغي بيان يعني نسقسيك على القرايه ديالك، باش بديتي يعني البدايه ديال هذا الشيء كامل، يعني فين بديتي القرايه، شنو كان كيعجبك ديك الساعه اتسيتيرا. دونك فوالا. ديجا ميرسي بور لانفيتاسيون، شكرا بزاف. القرايه شكرا. الباركور ديالي تري كلاسيك، ولد الشعب كما كنقولوا. دونك درت سميتو ليسي في مكناس بوبليك. من بعد درت 2 ans de classe préparatoire NP حتى هي بوبليك. اي من بعد طرات واحد الطريفه، سي كو ديك الساعات فاش دوزت لي كلاس بريباراتوار كنت في البروميير اني ما كنتش كنقرا بزاف. كنت بحكم انني ما كنتش كنقدر نبات في الانترنا بور دي ريزون زعما سانيتير والصداع و با دو كونسونطراسيون ايتترا. دونك ما كنتش كنقدر نبات في الانترنا، خصني نمشي حتى للدار. ولي كلاس بريبارا في نفس المدينه، زعما ندير واحد ثلث ساعه في طاكسي صغير وكنوصل. ولكن الريتم ديال لي كلاس بريباراتوار كان تالمون الفي فاش كتشد الطاكسي وكتدخل للدار مع مثلا خرجتي من كور مع 6 كتخرج مع 6 وربع تشد الطاكسي، توصل للدار مع 6 ونص. لومبوتياج ديك لقيتها كتوصل مع 7 العرب. كندخل للدار ليترالمون اول حاجه كندير كنعس. دونك كنعس كنفيق مع 10 ونص الليل 11 الليل. ديك الساعات كتبقى لي واحد شويه د الوقت باش نقرا. الا طولت خصني نعس مع الوحده باش نقدر نفيق الصباح، حيت انا من الناس اللي خصني 7 السوايع ديال النعاس. دونك الريتم ديالي تخربق. اي دونك بروميير اني كامله دوزتها بحال هكا، ونفيق الصباح بكري ونشد الطوبيس ونمشي للبريبا وندير بوكل هادشي كامل. واحد الوقيته شفت راسي بان ما بقيتش كنتكلاسا مزيان، علما انني كنت كنقرا زعما ماشي اون ميم طون. كنت مبلي بواحد الجو وورد اوف ووركرافت، ما عرفتش عرفتيه ولا لا. مي انا من الناس اللي تيلعب بزاف لي جو فيديو، اي كنت مبلي من ديزان تري جون اج باش خرج لي. اي كنت كنلعب بزاف في كاع لي كونسول. المهم بغيف، دونك كنت مبلي بواحد الجو، دونك كنت تنلعب وما تنقراش بزاف. الدوزيام اني ديالي قررت بان الا بقيت غادي بديك الطريق ما غنتفرجش ولا نجمع راسي بمعنى الكلمه. دونك فرضت على راسي انني نمشي للانترنا. مشيت للانترنا، سديت عليا بحال كاع الناس اللي كيقراو. وديك الساعات فريمون عطيتها للقرايه. فريمون ديك العام ما كان عندي حتى شي حاجه اخرى كاوبجيكتيف من غير القرايه. جو ان بو دو باسكيت، مي ماشي بديك الوتيره اللي كنت كنلعبها فاش كنت صغير، كنت في قاع النقطات اكسيتيرا. اي دونك صافي كنت هذيك الساعات فول تايم قرايه. تنفيقوا في الصباح كنمشيو للكور، كنجيو مع 12، كنعاودو ندخلو مع الجوج، كنخرجو مع 6، كنتعشاو بين 6 و 7. من 7 حتى لوحدة د الليل انت قرايه قرايه قرايه، تمارين تمارين تمارين.
عندك الماط والفيزيك والسيونس دانجينيور والماط بوحدو راه فيه ماطات هما، الفيزيك بوحدها فيها فيزيكات هما اكسيتيرا. اي تما كنت درت فيكسيت راسي واحد اوبجيكتيف، سي كو بغيت نمشي لفرنسا. ديك الوقيته كانت عندي داك كنقولوا لا داك كيفاش كتبع ديك الهيت، كتبع الموجه، كتقول لي زيكول ضروري هاد فرونسيز، القضية كاينة بزاف. السنترال مين الاكس ماشان، كتقول واخا يلا ليتس جيف ات تراي. دونك بديت كنقرا على اساس غنجيب لي كونكور فرونسي. دونك تكلاسيت من الولد د لا كلاس ديالي، جبت سكون ابيل دوسي زعما باش تقدر دوز لي زيكول فرونسيز لي كونكور ديالهم بليتو في المغرب بلا ما تسافر برا. دونك دوزت في ليسي بول فاليري كاين في مكناس، سيت اون ميسيون. اي سيدي دوزت، جبت مزيان، جبت كيلكو زيكول، مشيت ندوز لوغال. فاش كتجيب ليكري خصك دوز لوغال في فرنسا ضروري، اي ايكول كانت في فرنسا تمشي دوز لوغال ديالها باش من بعد تشوف واش تاكسبتا. فمشيت ندوز لوغال و دونك كنت موجد تي بي يو ديالي بحال قلتي بريزونطاسيون، كنت موجد بزاف اللعيبات ديالي وغادي على اساس سي بون فهمتي والباس، وان شاء الله غنجيب لنا تما. مشيت، اول حاجه اللي كانت تما درتها في اطار لو فواياج، انا واحد الانسان اللي في 18 عام ولا في 17 عام ونص تاع لا اكثر، قول حد الباك، ملي كنت صغير حتى الباك ما عمري كنت شفت كازا، تقبل بيزار، ما عمري شفت كازا. انت خرجتي ليها طلوعات كيف ما كنقولوا. دونك ما عمري شفت كازا. اي لا ترانزيسيون اللي درت من مكناس لباري، ايماجين معايا، من واحد المدينه ما فيهاش ترامواي مثلا لواحد المدينه فيها الترامواي والمترو، داكشي جاني واو، تنقول واو this is so beautiful they developed كدا. ترونت في راسي. قررت انني ديك الساعات ما ندوش لي زيكول فان لي زورو، حيتاش قررت انني ما نقراش برا ونقرا في المغرب، باسكو ما كنتش مستعد دان كوتي دو ماتوريتي، ما كنتش مستعد انني نمشي نقرا في فرنسا من لاج ديال 19 عام، باسكو فوالا ما كنت عارف راسي ما غنقدرش نضبط راسي اكسيتيرا وما غنقراش. وديك الوقيته كانوا خرجوا لي زيكول، خرجوا لي ريزولطا ديال السي ان سي، كنت جايب ليكول حسنيه ليمي كاع لي زيكول، حيت الحمد لله كنت كلاسي مزيان في السي ان سي. اي دونك جو مسوي دي شوف غندير لو اش تي بي ولا ليمي، ديك الساعات كنت باقي شاك فينا وحده فيهم غندير. وعيطت للوالد ديالي لا في ديال لي كونكور فرونسي، قلت ليه راه ما غاديش ندوز لي زورو، راه جي ديسيدي ديتودي في المغرب، راه سي بون، راه لي ريزولطا راه خرجوا، راه عندي soit les MI, soit le HTP et les autres, enfin, ISCA, etc. et j'en passe. قلت ليه زعما الحمد لله عندي اكسي للتوب سكولز ديال الانجينيرين في المغرب. صافي ترخفات عليا شي شويه بسيكولوجيكمون، وقلت ليه اون بلوس راه ما مستعدش بان نقرا في فرنسا، جو سون كو جو نسوي با اليز، مازال ماشي ماتور سوفيزامون باش نقرا برا اكسيتيرا. قال لي واحد الهضره اللي موالف ديما تيقولها لي بابا، قال لي تحمل مسؤوليتك، صافي دير كو كيفوض لك داك لو فيت انك تاخذ القرار في حياتك نتايا، ولكن سي كيلكو شوز تاريف مور داك القرار، زعما ما تلوم الا راسك، ما تمشيش عند والديك وتقول لهم نتوما السبب ولا قلتوا ليا ولا اثرتوا عليا ولا هذا. دونك جو لي دي، الوالده ما تقبلاتهاش، الوالد كما قلت لك يقدر ما يتقبلهاش، ما غايقولها ليش، غايقول لي دبر راسك اولدي وضيع في كاع داكشي اللي غتخسر دير. اي سيتي لوك. دونك لو جور ديال لي زيكزامان كنا في واحد لا شومبر دوطيل بعدا كارين حنايا 4، كنا 5 ديال الدراري وجاتنا واحد، كنا 6 في واحد لا شومبر فيها كنقول لك فيها 12 متر كاري ولا شي حاجه، كنا فريمون بوطه السردين كما تنقول، مستاكين واحد فوق من الاخر، وهذاك السادس اللي جا ايمن كان مرميه في الارض، ناعسه في الارض. دونك فاش كنوض الصباح ضروري كيصدم عليه شي واحد في شي بلاصه شي نهار. دوزنا واحد سيمانه، واحد 6 ايام حنايا في ديك الحاله. صافي هما كلهم في البيت كيقراو، وكان رمضان عامين امبورطون، كلهم كيقراو، كنجيبوا السحور هذاك، انا ما بقيتش كنقرا، قلت لهم انا ما غندوش. بقاو تيشوفوا فيا واش انت حماق خديتي البي وجيتي حتى لهنا باش تقول لنا ما دوش. ديك الساعات كيبان لينا الصفر لبرا صعيب. ديك الساعه انا مازال ما عارف، عندي ضروري 17 عام. فاهم ماشي 18 عام، عندي شديت الباك على 17، دونك عندي 19 عام. تنقول 19 عام راه كنت باقي صغير، ما عارفش واش فريمون لو فواياج باقي غنفواياجي من بعد اكسيتيرا. دونك جو فولي تو فيغ داك البروميير فواياج ديالي. كنت كنوصل الدراري حتى الليسي كلود بيرنار سميتو، كاين قريب البارك دي برانس اللي هو لو ستاد ديال باريس سان جيرمان ديال الفوت. Ouais, ouais. كانوا كيدخلوا
يمشيو يدوزو هما لي زوفو، كنقول لهم تهلا. وكنمشي نتسارى في بارك دو برانس. في لونتوراج ديالي كاين واحد البارك تما زوين، كنت كنريح فيه. بعد مشيت كنكتشف لي شابيل، اي جيتي émerveillé بار داك لا كولتور ديالهم، المزيج ما بين الحضاره والهيستوري. وفهمتي الكنائس كيفاش دايرين. طلعت لساكري كور، مونمارتر، شفت بزاف د البلايص زوينين في باريس. سما ايميو عجبني الحال، دونك بغيت انني نعاود نسافر. تما بدات كتدخل لي الشوكه ديال السفر. رجعت للمغرب، بعد هما كلهم هذوك اللي دوزو لي زورو. جوج اللي بقاو تما، وباقي كامل نرجع للمغرب. خداو بريسك لو ميم شوا، غير كانوا باغيين بعدا يدوزوا لي زورو، وهذيك الساعات ياخذوا لو شو. وداك السادس شنو دا؟ اه، داك السادس اللي يلاه جا اللي كنتو كتسمعوا عليه في البيت. السادس بقى في فرنسا. السادس بقى في فرنسا، ايوا وواحد اخر بقى في فرنسا. الباقي كامل جينا تكبينا في لاش تي بي. كامل ايوا جبنا زعما لي حسابنا. ما مشاش داك الشيء فوغي، لا الحمد لله. لا، ما مشاتش ضايعه. وتبارك الله الدراري كيقراو زعما، ماشي ما قدوش على ايكول كدا، جابوا لي زيكول. مي انا اللي ابوندونيت من الاول. مي هما راه جابوا لي زيكول ويزون شوازي انهم يدخلوا المغرب. ودرنا لي كل حسنيه. 2015 دخلت لو اش تي بي. لو اش تي بي ديك الساعات نمبر 1 سكول انجينيرينغ سكول ان ذا كانتري. دائما كاين هذاك التفاوتات بين عام سيليمي عام سي لو اش تي بي. مي زعما جو مون فوتي رويالمون دو مومون كو راك في التوب، الحمد لله. صافي دخلت نقرا على اساس سي بون ديال لو اش تي بي. صافي ديك الساعات ما عارفش شنو غيوقع. اون فوا دخلت لو اش تي بي، مشيت كنشوف واحد. enfin ديجا بعدا لو شوا ديالي علاش درت لاش تي بي ما درتش ليمي، حيتاش انا معكاز. ديكو ما كنتش غادي نقد على شي حاجه سميتها سيستيم ميليتير. دونك الا درت ليمي بسيستيم ميليتير ديال يدوز في الصف يدير لك بحال هكا شوش عندك اللحيه ولا الشعر، وانا شوف الشعر قداش عندي دابا، وغادي يولي عندي قد هكا اكسيتيرا. تشوفوا ما يمكنش، انا ما كنصبرش على داكشي. جو سوي كوم سا زعما كبيرسون. صافي قلت مع راسي لا، ليمي ما غاديش ندير ليمي، انا ما غنقدرش على ليمي. صافي دخلت لو اش تي بي. درت فيليير جيني الكتريك، وبالضبط الكترونيك تيليكومونيكاسيون في الدوزيام اني تروزيام اني فين سبيسياليزيت. ولكن لو شوك الكبير سيتي كو داكشي اللي كان كيعجبني في البريبا، اللي هو تو سكي الكتريك، تو سكي ميكانيك، تو سكي سبيس اكسيتيرا. قرينا في البريبا بواحد الطريقه معمقه بزاف، وكان زوينه وباسيونون. بحال واحد النهار دخل الاستاذ الفيزيك قال لنا علاش السما زرقاء. تيبان لك سؤال تري بيت، الوغ كو ليكسبليكاسيون ديالو في لا فيزيك راه خصك ان كور باش تفهم بالضبط علاش السما زرقاء. اي انا كان تيباسيونيني داكشي، كان كيعجبني. صافي تما فاش دخلت الحسنيه لقيت بان كاين واحد الكاب انورميسيم ما بين لي زيكول دانجي. هذيك الساعه كان كيسحبني غير لو اش تي بي. من بعد فاش بديت كنسول، كان عندي نص صحابي في الكلي والنص انا كنا في لو اش تي بي. كنسولهم واش صرا ميم شوز، يقول لك ساعه ميم شوز. داك الشيء قطيعه كبيره. صافي دير كو النيفو ديالنا في البريبا كان هنايا، والنيفو ديالنا في لي زيكول ولا هنايا. سي دوماج، حيت البريبا كتولي بحال شي سولدا كيعطيوك، فهمتي، لو ماكسيموم دانفورماسيون بوسيبل. كتولي كتقرا من النوكليير، من لاسترونومي اكسيتيرا، الذره والنواه ولي سبين ان دومي والان كار، وتشوف شنو كاين داخل وكيفاش. دونك فهمتي كتقرا من الماكرو، من الميغا ماكرو للميكرو ديال بصح، ولا النانو كاع. دخلنا الحسنيه اول مره، الاستاذ ديالي ديال السبيسياليتي الله يسمح ليه قال لنا التمرين الاول اللي عطانا، قال لنا عطيوني 4 ديال الطرق مختلفه باش تحسبوا جوج على بيسونس 64. بقيت كنشوف كنقول يا الهي. اش هاد المصيبه؟ واش الناس جايين كاع تبارك الله من لي كلاس بريباراتوار تقول لهم عطيوني 4 ديال الطرق ديال كيفاش تحسب جوج اس 64؟ واش ماشي حشومه عليك؟ لا راه دريت السبوره دار لي خاطر حتى واحد ما كان كيبغي ينوض السبور، حيتاش فهمتي سي ليميت بروفوكا. حتى واحد ما بغى ينوض السبور، كلشي داير بحال هكا ناعسين. وكان واحد البروف الله يسمح لينا كان كينعسنا بالصوص ديالو، كنت كنعس. كان عندي واحد الشكاره دايره بحال الوساده كنحطها وكنعس بحال هكا، ما كانش كيهضر معايا. وهادشي اللي كنقول سي القصه ديالي، عافاك نبخي با اكزومبل على هادشي. سي با بيان. صافي اون فوا بان لينا بان داكشي اللي ولينا كنقراو في لاش تي بي ماشي قد داكشي اللي كنا كنقراو في هذا. والبروبليم سي كو جو بونس كاين كوبور كما قلت لك في البروغرام، ولا الناس اللي حطوا البروغرام في الوزاره، باسكو الناس اللي حاطين البروغرام دو بريبا
ما داروش ما كوردوناش مع الناس اللي حاطين الكور ديال ولا البروغرام ديال لي زيكول دانجي. اي دوكو كاين واحد لو غاب، صافي دير كو كاين بزاف الحوايج قريناهم في بريبا اللي عاود قريناهم في لاش تي بي، ولكن بطريقه تري فاسيل. انت كتكون مولف كدوز لي كونكور ديال مين سونترال ديال اكس، سي لا فولي، سي فريمون الخدمه. كتدخل كيقول لك جوج على بيسونس 64، عطيها لي ثلاثه الطرق ولا جوج طرق مختلفه. كومون ما عجبناش الحال، بقينا كنشوفوا في بعضياتنا. هذا اول حصه عندي في لاش، اول حصه عندي في لاش كنشوفوا بعضياتنا، كنشوفوا واحد الشيء اللي باقي دابا تنعرفوا دابا 9 سنين، سي بلوس كان عامين. كنشوف فيه كنقول ليه نو انت هال تيشوف فيا تيدير فيا. بقينا واحد الكليك كنجمعوا تما دوك الناس اللي ما جاو اللي رجعوا من فرنسا، وبقينا جالسين تما تنديروا بحال هكا تنقولوا وات ذا هيل از جوين اون. صافي تما عرفنا بان بيناتنا الوقت. دوزيام كور دوزيام سبيسياليتي اكسترا، قلنا بيتيت هذاك البروف وكان بينا داك الشيء كلشي لا كلشي. علاقه ماشي في الكاليتي، ايفن دو شويه في الكاليتي، ولكن ماشي صعب. مي لا علاقه ما بين شنو كنا كنقراو وشنو ولينا، بحال كي كنتي وكي وليتي. يعني كاين ان ايكار لاحظنا يعني ما بين داكشي اللي كنتو كتقراو، يعني بحال غنقولوا ما كاينش واحد لا كونتينيتي من فين بديتو فين كملتو، مساء كاين ديستانس بين. هو ماشي غير ديستانس، كاين واحد البرزخ كبير ما بين الكلاس بريباراتوار وما بين لي زيكول دانج. هادشي راه كنهضروا على توب سميتو انجينيرينغ سكولز اوف ذا كانتري. كنهضروا على اس تي بي لي مي، كنهضروا فهمتي على بزاف ديال لي زيكول اللي مكلاسي مزيان. اي بورتون ça veut dire que هادشي اللي بغيت نقول سي كو ماشي سميه ليكول كيف في ليكول ولا سي الناس اللي وسط منها لي بروغرام بوكو دو شوز. دونك لو بروغرام اللي كاين دابا از اوت ديتد. اي كان عندنا سميتو واحد الكور، ما غاديش نذكر السميه ولا هذا بور نوت تو اوفاند اني وان، مي اتس ذا تروث، انا ما كنكذبش. كان عندنا واحد الكور كتستعمل واحد لا ماشين سميتها الساموراي. هذيك الساموراي كانت كتستعمل في 1980، كنا في 2015. وكنقراو الاستاذ اللي كيقرينا كيجيب واحد الدفتر وكيحلو كتنوض الغبره. هذاك الشيء كتشوف في هاري بوتر، كتنوض كتطلع الغبره والوراق الصوفر بحال مكبوب عليهم القهوه ولا الزعفران ولا ما عرفتش داك العجب. وكيقرا لي وداك الشيء مكتوب بالداكتيل، اقسم بالله العظيم مكتوب بالداكتيل، ميم با وورد، مكتوب بداك الكتابه ديال فهمتي لا ماشين اتابي. هو تو هذاك الارت. هو الارث وحق الله بحال شي قران قديم، شي فيرسيون الاولى ديال القران وتوارثوها الجدود في الدوار. وحق الله سيتي سا. كنشوف زعما شنو هادشي داتاشون، ما يستعملش داتاشون، نستعملو داك البروجيكتور. واحد الاستاذ بوغ انيكدوت كنستعمل سي داك البروجيكتور اللي كتحط فيه الوراق كتكتب ترونسبارون كوسطا في العصر الحجري. واحد المره هي الاستاذه كتقرينا وطالعه واحد الوزغه في الحيط، وهي كدير بحال هكا كتوري زعما في الحيط باش تقرينا، كتبان لها واحد الوزغه طالعه. وتبارك الله تيلمون ما عرفتش بان الوزغه راه ما يمكنش تكون في الحيط، جالسه كضربها في الحيط. قلنا استاذ راه لوجيكمون فيزيكمون راه ما يمكنش تكون في الحيط، راه في البروجيكتور، يعني راه طالعه فوق السطح البروجيكتور باش بانت ليماج ديالها تما. دونك دونك هنا وكنشوفوا واحد المنظر ديال واحد الاستاذه كتقرا لنا الفيزيك اللي نورمالمون سوبوزي اتر فهمتي هذا، كضرب في الحيط بحال هكا، كتشيش على واحد الوزقه وكتهوتي ما كايناش تما. دونك هنا نعرفوا باللي الاسم بوحدو ما كافيش، وفو اتر بريباري لاي حاجه وزعما تقدر يكون تصدم، عندك ولكن دائما خص يكون خصك عندك المناعه، تعرف مناعه. يكون عندك تربي واحد المناعه ديال فاش غتسالي واحد الحاجه سميتها لي كلاس بريبا وداك التوشيات، وغادي تدخل العالم ديال لي زيكول دانجي، لي زيكول سوب، لي فاك اكسيتيرا، لي زي فيستي. انت غادي غتعرف بان داك الشيء اللي جيتي فيه من البريبا راه فورجاك وغيخدم عليك حياتك كامله. اون فوا في لي زيكول دانجي يفو فاليدي، خصك تنجح. واذا كنتي باغي تجيب لي زيكول دانجي في فرنسا تجيب دوك ديبلوماسيون ولا شي كما برا، يفو بوسي في لي زيكول دانجي باش تجي من الولا وتعطى لك الفرصه انك تجيب سكولارشيب وتمشي تقرا برا. دونك سي تو اي كيسيون دو انت شنو باغي دير، انت لوبجيكتيف ديالك شنو هو، فهمتي. فوالا هاد القضيه مهمه بزاف، حيت كتلقى بزاف ديال الناس كيبغيو يفرضوا عليك داكشي اللي هما باغيين. يعني مثلا هما حيت عندهم ان سيغتان اوبجيكتيف، مشاو من واحد الطريق كيشوفوا ان ديك الطريق هي اللي كاينه. دونك اه اذا انت ما كيديرش من هذا الطريق فراك ماشي مزيان وتقدر ما تنجحش. الوغ كو ديك لا بيرسون بيتيت كو عندها ان اوبجيكتيف اخر اللي كيحتم عليها نمشي من واحد الطريقه اخرى. دونك دائما كنقولوا باللي
كل واحد يشوف الطريق اللي مزيانه ليه هو، ماشي اللي مزيانه لكل شيء. ودايوغ هذيك الحاجه اللي ماركاتني بزاف هي هذيك لا ديسيزيون كوراجوز انك ما تمشيش لا فرانس باسكو شفتيها ماشي مزيانه ليك في ديك الساعه. دونك خديتي لا ديسيزيون انا فوالا غنقرا في واحد الوسط اللي انا غنعطي فيه اكثر واللي مستعد له، لا نفسيا ولا كوتي ماتوريتي كما قلتي. وشفنا ان في نفس الدار في لا ميم فامي كاين ديك لي دو تيب. كاين ديك لي بارون اللي غيقولوا لك اولدي انت ماتيور في كاتي اتسيتيرا، دونك فوالا لا ديسيزيون مزيانه ليك انت اللي عارف حياتك. وكاين اللي غيقول لك لا خصك تمشي لا فرانس باسكو هو لا فرانس كلشي باغي يمشي لا فرانس. دونك هاد القضيه وشنو وقع مع الوالده ديالك؟ صافي استسلمت في الاخر؟ لا، الوالده ديالي حتى هي من الناس اللي الله يخليهم ليا بجوج، والله يسمح لي نحكم امين. باسكو ايزون تو في بور موا. فاش قلتها ليها كنت عاقل درت معاهم سكايب، دونك كانوا بجوج. مي الوالد كان كيهضر معايا وكانت ماما كتصنت. آه، قلت لي ديال الرياكسيون الاولى ديال منيتك. من بعد شرحت لها بان ما عرفتش كنشرحها، ما كنتش حاسس براسي مستعد انني نقرا برا. ماشي خوف، ماشي انني ما قادش نديبغويا راسي، مي ما عرفتش، ما كنتش المهم ماشي قلبي اللي هرب ندوز ديك منها. الساعه. اكزاكتومون، قلبي هرب منها، وانا تنامن بالكتاب وبزاف ديال الحاجات في حياتي. اي دونك جو مسوي دي لا، بوتيتر نمشي الوقيته هادي باش نمشي لفرنسا ولا غيرها. اون بليس دو سا، سيتي لا ميور ديسيزيون اللي خديت في الحياه ديالي كامل. هي هذاك القرار ديال ديك النهار، سبحان الله العظيم، اللي بزاف ديال صحابي كانوا كيشوفوا كيقولوا الحمد لله. واش تسقيتي مال هذا، واش ديبريما، واش واقع ليه، واش هذا، واش قرينا هادشي كامل في الاخر. واخا جاو معايا تا هما لو اس تي بي من بعد مشاو كملوا في فرنسا. وانا بقيت في المغرب. اي دونك باش ندير لك الفيل داريان مع فين وصلت اوجوردي. دونك ديك الساعات بروميير اني ديالي جو مسوي دي عثمان، الا دوزت الوقت ديالي في لو اس تي بي غير كنقرا غادي نضيع فرصه عمر كبير. علاش؟ باسكو جيتي اكسيلون في التكنيك، ولكن جيتي تري موين في البيرسونيل. اش كنقصد بالبيرسونيل؟ ما كنقصدش بها طريقه التعامل، كنقصد بها tout ce qu'on appelle soft skills, even though they're not soft at all. They are the most important skills you'll ever need. اللي هما leadership, critical thinking, efficiency, resilience. لي تخيك اللي كنسمعوا بها معاك في كومونيكاسيون. التلفازه ولا في لي تيديكس، واللي ما كتعرف القيمه ديالهم حتى فهمتي حتى كتهضر. وواحد الحاجه اللي تري امبورطونت بالنسبه ليا انا هي بلانيفيكيشن. وهذه it was a shock فاش قال لي واحد السيد، سي كو تعرف داك اللعبه اللي كنا كنلعبوا فاش كنا صغار، ديال تيكون عندك واحد اللابيرانت، كيكون عندك هنا واحد الفار وواحد الفرماجه، كيكون بزاف ديال الطرقان اللي ممكن يديوك الفار والفرماجه. فاش كتجي كتبغي تربح دو بروميير كو ديك اللعبه، منين كتبداها؟ ما كنتش كنلعبها بزاف. عرفتي الكونسيبت؟ عرفتي لا عرفت الكونسيبت؟ عرفت. ولكن خصك تشوف لو لون تيرم تفكر. واقيلا انا ما عرفتش، ما كنتش كنلعبها الصراحه الله. انت لوجيكمون الا بغيتي انك دابا انت الا كانت عندك واحد الفار وواحد الفرماجه عندك لابيرانت، دونك دايرين لك ثلاثه ديال الطرقان، وحده فيهم اللي طريق اللي كتديك نيشان، الاخرين غالطين. الا بديتي من الفار غتقدر تبقى غادي وتلقى راسك ضربتي راسك في الحيط، داك الطريق ما كتخرج. الا قالوا لك بديتي بدا من الاخر، قالوا لك بدا من اكزاكتومون الاخر. تبدا من الاخر، تبدا من الفرماج. الا بديتي من الفرماجه بقيتي راجع باللور، تي سور انك غتوصل للفار، من غير الا كانت اللعبه خاسره ان ذا فيرست بليس وكاع الطرقان ما كيديرش، سكي تري بو بروبابل. مي الا بديتي من الفرماج كتوصل للفار. اي سي لا ميم لوجيك في الحياه. فاش كتحط لوبجيكتيف ديالك اللي هو الفرماج، ماشي تشري الفرماج نديرو هاد المقاربه الجميله ديال لوبجيكتيف ديالي هو الفرماج، خصني نرجع منه باش نتخاصي لا فاي دو روت ديالي، واللي هي اللي كنسميوها في العالم ديال المقاوله وهادشي كامل الغيترو بلانينغ. دونك فاش كدير الغيترو بلانينغ، علاش كيعتمد جوستومون؟ كيعتمد على انك تحط لوبجيكتيف فينا وتبقى راجع باللور على دي سوز اوبجيكتيف حتى كتوصل لي بروميير سوطاج اللي خصك دير باش توصل اوتوماتيكمون لوبجيكتيف فينال. دونك هاد القضيه هادي فاش تقالت ليا بحال هكا سا ما شوكي، حيتاش بدلات لي الطريقه باش كنفكر. كنت شحال هادي اورينتي اكسيون، دابا جو سوي اورينتي اوبجيكتيف. يعني اون فوا غنبغي نونتربروني شي حاجه نديرها اي عمل في الحياه، غنسول راسي بعدا شنو هو لوبجيكتيف اللي بغيت نوصل ليه. بحال دابا مثلا غنهضروا على شريك دابا شويه، لو توك شو اللي لونسيت في انستغرام. فاش لونسيتو في نوفمبر
قلت لواحد الصديق ديالي سميتو عدنان، قلت ليه l'objectif ديالي c'est de reach 1 million people by the end of 2020. ياك في السوشيال ميديا بغيت نوصل ل 1 مليون دو جون by 2020. دابا اوني باي لا فان ديال 2020. دابا اوني في جوان، يعني تقريبا النص ديال 2020، اي ديجا الحمد لله وصلت ل 760 الف واحد. دونك تبارك الله. ما غاتجي تكمل ان شاء الله 2020 حتى غنكون تعديت لوبجيكتيف ديالي ديال 1 مليون. اي دونك هاد البلان هذا ديال تحط راسك ان اوبجيكتيف وتخدم عليه، هو بالنسبه ليا واحد لو فوندمون ديال المايند سيت ديالك اللي خصو يشيفتي من واحد المايند سيت اكزيكيوشنيست اللي كيفكر غير يدير لي طاش لواحد المايند سيت استراتيجيك اللي كيشوف ذا بيج بيكتشر، الصوره المتكامله، ويحط لي زوبجيكتيف كاملين وديك الساعات يديكليني لي زوبجيكتيف باش يوصل لهم. دونك اون بارلون ديال هاد التوك شو، وحاجه اللي جاتني ولاحظتها يعني مع لو كوفيد اتسيتيرا، هما بداو لي لايف بزاف في انستغرام، بداو لي زيبيزود يعني في لو فيرتوال. يس وفكرت كو يعني كنشوف في ليكونومي، مع انا كنقرا ليكونومي، يعني لاحظت باللي كاين شركات اللي تقريبا تدمروا، وكاين الناس اللي بالعكس عاد نجحوا عاد بانوا اتسيتيرا. دونك انا فكرت كو خص الواحد يعرف كومون سيزير لوبورتونيتي في اي سيتوياسيون، يعني كيف كو سوا لا سيركونستانس الواحد خصو يعرف كيفاش يلقى لوبورتونيتي باش يبان. دونك كيف ما شفنا باللي لي لايف ديالك يعني تشهروا بزاف يعني ديرنييرمون. نقدروا نقولوا يعني لو فيت ان كاين الكونفينمون يعني صافي بارتي ديال العوامل اللي خلاو ان مثلا اللايف يتشهر كيف ما ديال بزاف ديال لي بيرسون سور انستغرام يعني. وهي غنقول لك سي اون استراتيجي، حيت في الاول مثلا فاش بديت انا ديجا بديت في نوفمبر، دونك لا جينيز ديال ولا الولاده ديال هذا الكونسيبت هذا كانت في نوفمبر 2019. دونك وي قبل من الكونفينمون، قبل من شي حاجه سميتها كورونا، قبل من هاد العجاج هاد لي لايف اللي ولات دابا اكسيتيرا. انا ماشي با كونت لي لايف، بالعكس انا الا كان ان لايف اللي فيه une valeur ajoutée, الله يسخر زعما je veux que tout le monde commence à créer du contenu. ودايوغ j'ai un ami tunisien pour anecdote صيفط لي ميساج ديال واحد اليومين قال لي عثمان je veux دار داك معقوفات داك الكوتيشنز كتب لي copier ton concept de podcast, est-ce que ça te dérange؟ قلت له لا ça me dérange, j'ai rien inventé. les lives راهم ديال انستغرام، les designs tu peux les faire نتايا دير شي براند ديالك ودير لي ديزاين ديالك، لي جيست راهم عطاهم الله لي جون انسبيرون اللي عندهم ما يتكال. جي غير انفونتي حبيبي، توكل على الله وسير ونعطيك نصائح ونقول لك شي حوايج اللي انا ضيعت فيهم الوقت باش ما تضيعش فيهم الوقت. اي سي سا لو بوت دابا انا بالنسبه ليا هو اننا نكري واحد لا جينيراسيون ديال كونتنت كرييترز في المغرب اللي ريلي كونتنت كرييترز ماشي بولشيت كرييترز. وما اكثره وما اكثره. وما اكثرها مع الاسف، وهذيك ما اكثرها ان شاء الله. انا وواحد النوع ديال واحد الاصدقاء اللي دايرين بيا لهم بالمرصاد باش ماشي بسينيالي طيح كونتوني، لا الله يسهل عليكم ديروا داك الكونتوني، مي حنا اون فا كريي نوت كونتوني انو بواحد لا فيزيون انو بواحد المايند سيت انو، واللي بغى يتفرج فينا ويكونسومي الكونتوني ديالنا مرحبا به. مي اوكا مومون ما غنشروا الهيت ونقولوا لا دوك الناس ما مزيانينش، لا حيت انا كنآمن بواحد الحاجه، كنآمن بالعرض والطلب، كنآمن بالماركتينغ. الا عندك واحد لا سيبل كي فو كيلكو شوز كتعطيه هذاك لو كيلكو شوز. الا داك الكونتوني مارش ça veut dire qu'il y a une cible qui le veut، فهمتي، qui en raffole, qui veut داك الكونتوني. دونك tout est question de cible et de valeur ajoutée المناسبه لديك لا سيبل. راه ما غاديش تجمع مثلا واحد نشد واحد لا سيبل فيها مثلا الناس عندهم 50 عام وغادي تطلق لهم ككونتوني طوميتجيري، تا تري موان دو شانس انهم يتفرجوا فيه. باغ كونطخ غتشد هذوك الناس وتعطيهم مثلا بيتيتر دوكيومونتير ديال الحيوانات في نات جيو مثلا، يفون بتيت لو فوار. سي لا ميم لوجيك، يفو توجور تحط لا سيبل ديالك وتعرف شنو الكونتوني اللي غتعطيها. انا لا سيبل ديالي سي كاع هاد الاميزين كوميونيتي اللي عندي الحمد لله، سي دي جون اكسترا. علاش؟ حيتاش مثقفين، ما فيهمش داك العبطيه، ما فيهمش داك تخسر الهضره الخاوي نتاع تنخسر الهضره غنجي الكومونتير غنخسر الهضره غير هكاك. الناس كيفهموا لونجلي، كيفهموا الفرنسي، كيفهموا العربيه، كيفهموا الشلحه، كيفهموا الامازيغيه، كيفهموا زاد اللعيبات. دونك سي الحمد لله الكوميونيتي ديالي ما عمري كان في لوبجيكتيف ديالي انني نريتشي المليونز ويكون عندي عرام بشر وندخلوا اللايف دابا يكون 1000 واحد كيتفرج. جون غيان افوت واحد الدرجه ما يمكنلكش تصور. انا الاساس اللي عندي هو تكون عندي ريل كوميونيتي. انا تنعيط لهمش لي فان ولا لي فولوور ولا التخربيق، كوميونيتي. It's all about creating communities حيتاش we share stuff.
كنهضروا اونصامبل، هي دي ميساج اللي كيوصلوني انا كنبقى نموت بالضحك، كنبقى نموت بالضحك. زعما تنعرف السيد ولا السيده كيصيفط لي شي ميساج كنبقى نموت بالضحك. جو مو دي راه تنتعارفوا ولكن ما تنتعارفوش من بعض. سي سامبل فهمتي. دونك هاد البلان ديال كري كوميونيتي، تعرف الكوميونيتي ديالك شكون هي، شنو هي الحاجه اللي باغا داك لا كوميونيتي، وتعطيها ان بون كونتوني، ça ne peut que marcher مع ديك لا كوميونيتي. est-ce que ça va marcher au niveau national؟ اوه حتى حاجه ما تتمارشي au niveau national. tout est question de cible. et donc باش نرجعوا للقضيه ديال content creation، في سميتو بزاف الناس اون كومونسي ا فيغ لي لايف، سي تري بيان، انا فرحت حيت بزاف الناس كنعرفهم حتى هما لونسو دي لايف، اي تنعرفهم علاش قادين، دونك تنعرف الكونتوني غيكون زوين، اي جيتي فيير، وكندخل نتفرج كنبوانتي كما كنسموها كوكو، كنتفرج شويه هذا وكنعاود نمشي شي لايف اخر. انا جات الكورونا، شنو خصك تعرف سي كو في نوفمبر 2019 في 26 نوفمبر بالضبط كنت كندير حلقه كل جمعه مع 8 د الليل، دونك سيتي دو مانيير ولا دو كادونس ابدومادير. جا الكونفينمون بعد القصه ديال الكونفينمون كيفاش جانا عندي، انا كنت في الهند، كان عندي في بروغرام ديشونج تما، دوز 2 سمان في الهند، مشيت شفت التاج محل، شفت البلايص الواعرين اكسيتيرا ياك. انا راجع للمغرب، بدات الموجه ديال كورونا كتوصلنا ليه في الهند، كيقولوا لنا راه كلشي غيسد، المطارات غيسدوا اكسيتيرا، بدات تيديروا فينا الرعب باش ندخلوا للبلاد دغيا. ايماجين معايا المطار ديال سميتو ديال غاندي اللي كاين في نيو ديلي خاوي، المطار د كازا تيصفر، ما عمرني شفت شي مطارات في حياتي بحكم انني كنسافر بزاف كما قلت في الاول، خاويين لديك الدرجه. دونك بدات ناحظ شويه الخلع، كلشي داير لي ماسك، حتى حنا دايرين لي ماسك، كلشي داير لك لي جيل، سورتو في المطار خاصك ما تقيس حتى حاجه، حتى الا مشيتي حاجه الطواليت ما تقيس والو، لان اي حاجه كود بي انفكتد وغتبقى تشاكا، فهمتي، ما غتوسوس وغتمرض. ايماجين معايا المطار كامل ما قصنا والو، يمكن معايا واحد صاحبي حكيم ما قصنا والو، في الطياره ما قصنا والو، اتي جالس في الطياره يدي ما قصتهاش، شوف داك الكرسي اللي قدامي وحق الله الا دير بحال هكا وتغطيت بواحد الغطاء، تنقول يا ربي ديك الغطاء ما تكونش فيها شي حاجه، باش وخليت يدي بحال هكا وحاولت نعس باش ما ننساش ونساهاش ونقيس شي حاجه ونقيس وجهي، حيت سي اوتوماتيك تقيس شي حاجه دير وجهك بحال هكا مشيتي فيها، مشيتي خلا. وديك الوقيته كان يلاه بداو الاشاعات والفيك نيوز، والناس تبارك الله اللي كيبدعوا في التخربيق، ويقول لك كورونا راه تنتقل من الكلاب للقطوط عن طريق تقاشر، ويقول لك لا راه هذا وراه هذا، كاع انواع البولشيت كتسمعوا. دونك ما كتعرفش شنو تيقش وما تيقش. دونك لو ميور موين اللي عندي ديك الساعات هو انك ما تقيس والو، تبقى مبروتيجي، تغسل يديك ولا 30 دقيقه وتبقى تشتش داك هذاك ولا 10 دقائق، سيتي صا. رجعنا للمغرب، ايماجين معايا حطتنا الطياره مع 8:05 الصباح في المطار ديال كازا، خرجنا من المطار اكتيفيتي 4 جي، طلعت لي اسبريس دايرين واحد البلاغ بان المغرب غيسد الحدود في ديك النهار. كانت باقا 4 السوايع مور داك الفول ويتسدوا الحدود. فلتي فلتنا سيتي باغمي لي ديرني فول اللي دخلوا للمغرب. ايماجين معايا الحماق. هادشي رجعت للدار، بما انني جاي من ان فواياج انترناسيونال، دونك شاك في راسي بان نقدر نكون بورتور دو فيروس، ما يمكنليش داك الساعات ما كانش المغرب داير الحجر الصحي. انا وصاحبي قررنا اننا نسدو على راسنا طوعيه 14 يوم في الدار تنتاكدوا بان ما فينا والو، لان ما يمكنناش نجيو من واحد البلاد اخرى ونخرجوا كنتسارى ونبقاو نسكنوا عباد الله هكذا ونشرو سي بون، راه فضيحه. سدينا على راسنا واحد 14 يوم، درنا سيلف كونفاينمنت. هذيك 14 يوم فسدينا على راسنا، دازت السيمانه الاولى، السيمانه الثانيه المغرب كامل دخل في الحجر الصحي. انا جريت الحجر الصحي من اون سيمين وجاي من واحد الفواياج اكسيتيرا، ودخلت للدار وسكيت عليا بنتي سيتي تشالنج. شنو قلت مع راسي؟ قلت دابا انا الحمد لله جو سوي بوزيتيف، اون بيرسون بوزيتيف في الحياه اكسيتيرا، جو فواياج، جو دي جون، جو بارل ا بوكو دو جون اكسيتيرا، ولكن بديت كنضيق في ديك الايامات الاولى، حيت ما مولفش نبقى في الدار، انا با دو تو. قلت دابا انا الا بديت كنضيق راه هي دي جون حتى هما اللي غيبداو يضيقوا، اجي نحاول نرد هذا الكونتوني اللي كنكرييه بشارك كل جمعه، نردو يوميا كل نهار حلقه، من غير دي فوا اللي تناخذ دي داي اوف. بحال اليوم مثلا عندي داي اوف حيت البارح كان عندي ان لايف طويل بزاف مع لي زارتيست اي لي بارتيسيب. قلت سيدي
هاد الفرصه غنتيستي نشوف دابا الكونفينمون وهادشي كامل جبت لك علاش على ود الهضره اللي قلتي تاع لوبورتونيتي اللي كاينه دابا سي كو الادز ار فيري تشيب. اي ثينك they're the cheapest since ما نعرفت شحال من عام ولا since ever. I don't have the exact information. May they are very cheap. يعني الكوست بير ليد بالنسبه للناس اللي كيفهموا توسكي ديجيتال ماركتينغ مثلا كتخلص $10 وكيجيب لك الاد في نهار عادي كيجيب لك 10,000 واحد يشوفوا. دابا كتخلص $10 كيجيب لك 40,000 واحد ولا 50,000. نعطيك هاد زيكزامبل هكا. صافي دير كو الريتش وليتي تقدر تريتشي مور بيبل ويز ليس مان. علاش؟ حيتاش everyone is on social media دابا تو كيب فهمتي شويه المايند خدام شي حاجه اخرى. دونك كلشي في الدار دونك كلشي متجه السوشيال ميديا. جو مسوي دي سي لوبورتونيتي باش نقفل السيزون 1 ديال شارك في الميد يير يعني في النص ديال 2020 ان شاء الله نكون قفلت 100 حلقه. قلت مع راسي سي لوبورتونيتي. الا بقيت غير جالس في الدار ما كندير حتى لعبه غنقنط اولا. ثانيا كاين واحد الناس اللي تيقنطوا والا قدرت نعطيهم ان كونتوني بوزيتيف غنكون فرحان انا لانني كريت شي حاجه بوزيتيف. ليتس جو ليتس دو ات وصافي ورديتو يوميا. دونك فوالا هذه القضيه مهمه بزاف، يعني دائما خص الواحد يلقى لوبورتونيتي في اي سيتوياسيون. اون بارلون ديال الفواياج، شفت بلي لاند كنتي في لاند وجيتي وكان عندك الزهر، يعني ما بقيتش، سينو كنا نعملوا اللايف من نيو ديلي واقيلا ولا شي حاجه. وغتلقاني داير بحال هكا معنفاز لان ما غنكونش في داري في بلادي فهمتي غنكون. فوالا دونك هاد لو بي، هاد ليكسبيريونس كانت parmi لي زيكسبيريونس لي بلو ماركونت واقيلا على حسب ما شفت في لي فواياج ديالك. شنو هما الحاجات اللي ماركاوك في هاد لو فواياج هذا؟ حبيبي لاند سي واحد لافيل سي واحد لو بيي اكسترا اوردينير بكل ما في الكلمه من معنى. علاش؟ اولا فيه واحد لوكسيمور فيه واحد التناقض. غير كتحط رجليك في لاند كتشوف تزيني كيف واحد البلاصه غتشوف التقدم والتاخر. غتشوف ناس مساكن ما عندهمش وغتشوف ناس تخيل الايمي في بلاصه هادي زرمينغ ماشي بحال كازا مثلا غتمشي للمعالي صافا غتمشي سميتو لبلاصه اخرى غتلقاها مويان صافا. لا في في نفس نفس البلاصه. نفس اللاندسكيب. ثانيا the traffic my friend. I have never seen such a traffic in my entire life and I've been to 18 countries and I've never seen such a traffic in my life. Traffic ديال India is the craziest. راه الحماق تشجر كيقولوا ما يمكنش. راه تتسوق وكتشهد كل 5 دقائق ولا مش 5 دقائق كل دقيقه كتشهد كدوز فيتيس كتشهد كترد الفيتيس دوزيام كتشهد تروازيام كتشهد وانت غادي. الا كنتي بيكالا في كل بيدال كتشهد. علاش؟ حيتاش صافا دون تو لي سونس ما كاينش فوا الي فوا غوتو. فواحد البلاصه كنا حنا فواحد البلاصه سميتها نويدا بحال قلتي محمديه ونيو ديلي كازا دونك بريسك لا ميم شوز. دونك حنا في نويدا الحي صناعي اكسيتيرا وعندهم واحد الكونسيبت ديال التوك توك هو واحد الطاكسي كيبيداليوه. كاين اللي بيغمون ميكانيك يعني بيكالا وكاين اللي الكتريك بحال اللي داروا لنا هنايا داك لي طاكسي ديال هذا. سوف كو تما كاين الملايين ديال التوك-توكات. تتقطع مسافه ب2 دراهم 3 دراهم تضرب. في المغرب غادي تقابل ديك 25 درهم هذيك المسافه اللي ضربتي بها 3 دراهم. سا بار دون تو لي سونس. يعني كاين ناس غاديين بحال هكا جايين بحال هكا وتما في ديك البلاصه في نويدا ما كاينش لي فو روج. تيتروبيغاو ما كاينش فو روج كيتروبيغاو بالكلاكسون. ماشي في الهند كاين كامله ما كاينش فو روج. لا في ديك البلاصه اللي كنا حنا في نويدا ما كاينش لي فو روج. في نيو ديلي كاين بزاف دي بارتي فيهم لي فو روج. في اغرا مثلا المدينه اللي فيها تاج محل ما فيهاش. دونك تنقول وهي الرب كيفاش دابا هاد الناس كيتروبيغاو اكسيتيرا. كتلقى شنو؟ كتلقى بان كل فييكول في اللور ديالو كاتبين بليز هورن كلاكسوني الله يرحم الوالدين. حنا في المغرب كلاكسوني شي واحد كتبغي تسبو تما الا ما كلاكسونيتيش غادي يسبك. حيتاش باش يعلمك بان راه جاي ولا راه موراك ولا شي حاجه خصك كلاكسون. يعني واحد الوسط اللي مبدل بزاف. انكرويابل. انا في المغرب كان كيتسحبني كازا
زعما الترافيك ديالها خايب والصداع والبوليسيون. وانا نقول حباس حبيبي حباس نشوف لي بعدا ونرد على راسي الخبر فاش شفت لي كازا. كازا النوار النوار. كازا النوار الرباط ماشي النوار الرباط راك في ليلدوغادو ديال الحياة. تنقول واحد دونك ساكن في الرباط ضروري يعني هادشي هذا باش عرفتي حتى صفات هذا حتى الهند. حتى الهند سي لو 18 بيي اللي درت دونك درت 17 بيي قبل. الحاجه اللي ماركاتني في الهند سي بعدا ديجا انا ديجا لي بروغرام كاملين مشيت ليهم هاد لي فواياج كاملين مشيت ليهم بالسياحه ولا كانوا دو فواياج اللي خلصتهم على راسي مشيت سياحه. مي لي زوت فواياج كلهم فولي فاندد الحمد لله. كنت كنابلاي بزاف سميتو لي زيكسبيريونس لي بروغرام ديشانج اكسيتيرا باش نتثقف اون ميم طون نتسارى العالم. سيتي سا لو بوت ديالي سا لو سرا توجور ما غنوقف انني ما نابلايش ما نسافرش ان شاء الله. هذيك القضيه ديال سميتو ديال شنو اللي اثر فيا في الهند. دونك اولا تلاقيت مع ناس من جنسيات جداد اللي ما عمري تلاقيت معاهم في حياتي بحال جامايكا بحال راشا ما عمر كان عندي راشن فريندز حتى دابا بحال دي بيي من لافريك سنترال بزاف اي دونك ديجا كان كنقول لك واحد الفايب زوينه. دوزيام شوز الناس الهنديين يسون اكستريمون جونتي بزاف طيبوبة القلب جينوينلي زعما ماشي تيفيكيوها طيبين ودراوش كيقول فهمتي. طبعا الحال فو جامي جينيراليزي كيك شوز على كلشي راه كل بلاد الجزيره فيها المزيان والخايب. مي انا لا فيرست امبريشن اللي كانت عندي عليهم ومن بعد ما تعاملت معاهم اكسيتيرا سي كو they are nice people they are decent people. دونك عجبني داك الفايب عجبني الاسواق ديالهم كيفاش دايرين وعامرين وكسيتيرا. هذا عجبني ستيل. مشيت انا شريت داك التوربون ديالهم. هذاك باي ذا واي ماشي سامبول ديال الهند كامله هذاك سي بوغ ديانه اللي سميتها السيك بحال قلتي السيخ كتكتب سي اي كا اش. هاد السيك سي بحال قلتي ديانه بحال قلتي الاسلام كاينه تما في الهند وهما اللي كيلبسوا هاد لي توربون هذا. درت اللعيبه ديالهم ديال الشاكرا ديك النقطه الحمراء. النهار الاول اكيساونا بواحد لي كولي ديال لي روز سي مانيفيك. دونك حاجه قلتيها مهمه هي هاد لي فواياج اغلبيه يعني دي بروغرام اللي ما خلصتيش من جيبك. نهائيا حتى ريال ليترالمون حتى بابا الكذبه كيخلصوهم. انا قلت السيد بوكو عاق السيد مسافر على العالم كامل صدقتي قلت شي بوكلا قول لي فيري كاين بوكلا دي بروغرام كتدفع لهم وكتسافر وما كيخلصوك. السميات لا لا ماشي قلت لك زعما هادو دي بروغرام اللي كتدفع لهم وكتمشي غراتويتمون على حساب واش اكزاكتومون. فاش هاد البروغرام يعني ديال شنو زعما وات از ات اباوت. انا مثلا في الدوزيام اني ديالي فونديت واحد ستارت اب ديالي وبطبيعه الحال عارف بان ما يمكنليش ندير نفوندي ستارت اب ونجيريها وتكون فريمون ستارت اب بمعنى الكلمه الا ما كنتش مانفيستي في راسي ونعرف كيفاش نجيري انا بعدا الشركه ديالي. دونك انا مخرج من ليكول الحسنيه ميم با مخرج باقي لي كزاف دوزيام اني باقي لي عام كنعرف حتى لعبه في لونتربرونيا خصني نتعلم. دونك بديت كنابلاي دي بروغرام اللي عندهم علاقه مثلا تمشي تبيتشي تمشي كومبيتيسيون تمشي تعلم شي حاجه على الليدرشيب تمشي تعلم على الكريتيكال ثينكين. يعني نكتب في كومونتير واحد جوستومون هذيك اوبورتونيتي ديسك هذا واحد السيت كنت كنستعملو بزاف فاش كنت كنبغي نلقى لي زوبورتونيتي تقدر دير ليه بين كومون الا بغيتي باش الناس يبقاو يشوفوه. هذا اوبورتونيتي ديسك سي واحد من لي سيت اللي لقيت فيهم بزاف ديال لي زوبورتونيتي وبزاف ديال لي دومين وإتس اوبن سورس. يعني دخل حل عزل الفيلد ديالك قلب على لي زوبورتونيتي يبقاو يطلعوا لك ها كونفيرونس ها بروغرام ديشانج ها ماستر ها دكتوراه ها فهمتي اميرسيف جيرني ها تمشي دير فالونتيرين تعاون الناس. كاين بزاف انواع لي زوبورتونيتي زعما اللي ما بغاش ها هو واحد من لي سيت عافاكم غير ابلاي. دونك ويعني تيكون ديجا عندك يعني مثلا واحد لو باجاج يعني ديجا كانوا عندك سكيلز باش يقبلوك او لا تقدر واخا تكون باقي جديد يعني في الدومين يعني شي واحد اللي ما عندوش داك السكيلز كاملين وواحد النوليدج. it depends حيت مثلا انا في الوقيته فاش يلاه بديت لي بروغرام كنمشي بطبيعه الحال مازال ما كان عندي والو ديك سي لوجيك. اول بروغرام تابلاي ليه مازال فريش جديد اي كوميم اه اي وينت. مي باش نقول لك البروغرام مثلا اللي داني البي 17 ديك الساعات كنت ادفانسد
دونك ديك الساعه حتى لي بروغرام اللي وليت كنمشي ليهم اي سون تري سيليكتيف. مثلا واحد البروغرام مشيت ليه في الهند، ماشي في الهند، اسمح لي، في سويدن، دوزت فيها ان موا. هذاك البروغرام تعزلت من اصل 8700، لا 8374 ابليكيشن في العالم كامل. تعزلنا منها 30 واحد من اصل 8300 وصل. دونك هذاك از فيري سيلكتيف. مثلا ام اي تي ارب ستارت اب كومبيتيشن شاركت فيها حتى هي، كانت ديك العام في الاردن والبحرين. كانت هي سوبر سيلكتيف، حتى هي 8000 وصرف ديال الابليكيشنز، وتعزلنا منها 5 ديال المغاربه من اصل 8000 وصرف اللي ابلايو. دونك سا ديبون. اي دونك حتى هادشي ديال تابلاي لي بروغرام اكسيتيرا تيولي عندك حتى هو ان اكزرسيس. يعني اون فوا انا مثلا شنو كندير، كنحط ندير واحد جوجل دوك مثلا، كنكري واحد فيشي وورد في الدرايف، وكنكوبي كاع الاسئله ديال واحد البروغرام ديشونج اللي سولوني عليه. تيقول لك ديسكرايب يور سيلف، وات ار يور موتيفيشنز، عطينا الليدرشيب سكيلز اللي عندك، عاود لينا على لي زوبورتونيتي اللي شاركتي فيهم، عاود لينا على سميتو على لي سي تو اون ايدي بروجي او با، عاود لينا على الفيلرز ديالك، عاود لينا. دونك كنشد كاع داك الانواع ديال الاسئله وكنحطهم عندي في داك الوورد، وكنبقى نخدم في داك الوورد، كنجاوب على الاسئله وكنحسنهم، وكنخلي داك الابليكيشنز عندي. غادي تدفع البروغرام الاولاني تقدر ما تجيبوش، عندك هاي شانسز انك ما تجيبوش، حيت مازال ما كتعرفش اللغه اللي تستعمل، كيفاش تكتب لي مو، كيفاش تشرح ليدي، كيفاش تفهم بعدا السؤال وتعطي الجواب اكسيتيرا. دونك في البروغرام الثاني غنرجع لذاك البروغرام الاول ونشوف واش كاين شي اسئله من هذوك اللي انا كوبيت كوليت تيتشابهوا مع الاسئله ديال البروغرام الثاني، وغادي نبدا نبوفيني الاجوبه، وغنقول مثلا هذا البروغرام ما جبتوش، دونك هاد الاجوبه اللي درت انا ما كانوش مزيانين، دونك غنزيد نحسنهم وغنحطهم في بروغرام ثاني ونابلاي. and you have to apply to thousands. ما عمركش توقف ابلاي حتى تجيب شي بروغرام. اون فوا تجيب البروغرام الاولاني الساعات you can definitely تجيب الثاني، تجيب الثالث، حيت الصعيب هو البدايه. اما حيت علاش غتقول لراسك ديك الساعات الى انا بزيرو سكيلز، فرضا حتى واحد ما عنده زيرو سكيلز، مي فرضا غادي نقول نحط انا في راسي دابا، غنقول انا دابا عندي زيرو كومبيتونس، زيرو سكيلز، و اي ابلايد فور ا بروغرام، وجبت هذاك البروغرام، سافو دير كو اون فوا غنمشي لذاك البروغرام وغنجيب اون فالور اجوت. يعني مثلا عثمان زيرو مشى ولا عثمان بلس 1، هذاك عثمان بلس 1 ا بلوس دو شانس انه يجيب ان بروغرام ديشونج مع ان بروغرام اخر كو عثمان زيرو. دونك بما ان عثمان زيرو جاب داك البروغرام، فعثمان بلس 1 غيجي داك البروغرام، وغيجي عثمان بلس 2. عثمان بلس 2 ا بلوس دو شانس يجيب بروغرام كو عثمان بلس 1 عثمان زيرو. واش فهمتوا لا لوجيك؟ يعني ما صعيب فهمت. غير نبدو، اون فوا تجيب فوالا. الاولاني تحل. دونك فوالا. دونك اللي خصنا نفهمو هو خصك تفعل بزاف، وخا تكون ما عندكش يعني شي واخا تكون في الاول كيف ما قلتي خاوي، تقدر تبدا. غير هو خصك تفعل بزاف، باش كل ما دفعتي بزاف كل ما لا شونس انك تقبل سا كتزاد. صافي. انا نعطيك اكزامبل، مثلا واحد البروغرام، وكاين شي مرات كتصدق لك هذه فولا سوليدي، ولكن ما قالكش تعول عليها، لان هذيك كتصدق لك كطرا مره في 100 عام. واحد المره ابلايت، كنت عجزت على واحد الابليكيشن، بقيت جارها حتى الديدلاين بتجي موانزه ديال الديدلاين. غادي نحل غنلق، وعاد نبدا نقرا لي كريتير وداكشي، لقيت بان طالبين انك تصور ان فيديو بالتليفون ديالك وتهضر على واحد اللعيبه. وانا نقول واه ديك الساعات نصور فيديو بالتليفون ونهضر كان كتجيني صعيبه. وانا نقول لا والله ما فيا، غنعمر غير الاسئله وغنصيفط بلا فيديو. عيطوا لي. وسبحان الله كتوقع فاش شي حاجه ما كتبقاش تفكر فيها وتوجد لها بزاف، تقدر تقبلها. يعني المهم طونطي لا شونس ما تقدر تخدم. اكزاكتومون. ولكن il faut pas faire هادشي اللي درت. حيت لا لا. بروكراستيناسيون في هادشي ديغولاس. بالعكس خاصك تزير راسك باش دير، لان شنو اللي تيموتيفيك هي ان باش نشرح لنا شنو هي فولي فاندد، شنو هي ما كتخلص عليها. كاين دي بروغرام اللي الا كانوا تابعين ليو ان ايجنسيز بحال يونسكو، يونيسيف، اليو ان دي بي، يونيدو، كاع دوك لي بروغرام، دوك لي منظمات كيكون فيهم اليو ان، كاع الفيزات اللي كتدفع باش تمشي لشي بروغرام ديال وين كيكونوا غراتويت. دونك فاش كتمشي للتي ال اس كتخلص غير داك 200 درهم ديال التي ال اس، ما كتخلصش لي فخي الفيزا اللي واصلين 800 درهم ولا ما عرفتش. هذه وحده.
ثانيا الطاكسي كيف؟ اسمح لي نوقف تما. الوقت تعاود ما لايف. بقاش معنا بزاف، ولكن واش ممكن نعاودوا؟ باسكو باقي بزاف ما يتقال الصراحه، ما عرفتش واش ممكن نعاودوا اللايف. واخا، واخا نعاودوا لايف. واخا، شكرا بزاف. دونك كيف ما شفتوا غنعاودوا اللايف دابا شويه. انا تفضل، هذا شكرا اللايف بزاف. ثاني.